دخل في بوداوي، ما يعرف يدير والو، يتمسخر بيا، يدبر بيا بيت هكذا كي راضية البارا فارغة. علاش يا علاش يا جمال، علاش يا بالماضي ما تعرفش تخير، عيطنا خيرو. علاش يا بالماضي بعد مع الاخر قطعت لك القنطة. بالماضي بدا يبكي وبدا يبكي، ما حنا زين وهو ما دار والو. اوي بالماضي بليلي وبو نجاح، ابو نجاح، ابو نجاح، اسمحنا يا ابو نجاح، انت اللي عرفت تلعب البارح اللي فاتوا. بو نجاح ماركاهم كاع، غير هذو قاعدين هكذاك يتفرجوا. gardien البارح لعب مليح، دار اللي عليه وفات للهي. يالي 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 يو. علاش يا بالماضي دير لنا هكذا، يا بالماضي هكذا دخل لي في الرابو، شعب تاعك كاع وراه مقنوط. علاش يا بالماضي والله ما نزيد نتبع البالو، بالو يديك لهلاك يا قنطك في بو باطل، ما تستفاد منه والو، تستفاد غير القنطة. يا بالماضي علاش هكذا ديرنا يا بالماضي، ويا بالماضي علاش علاش هكذا يا بالماضي. داتي داتي دورك حنايا la Coupe d'Afrique ديناها خطرة في الدنيا، ديناها deux fois، دينا صح صح، ديناها deux fois، ديناها جوج خطرات. علاش يا بالماضي يا والو ما تعرف تلعب بالو، يا تاياني l'équipe بالماضي نازل الصباح وجهها منور، وانت على جالك الناس ولا صباحها مطور. بالماضي بالماضي ولا قنط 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 وما حبيبي قلت علاش بالماضي اللوم كاع راهو فيه، علاش دخل اللي ما يعرفوش يلعبوا بالماضي. دي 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 دي. علاش هكذا دايرين بالماضي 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 بالماضي. علاش ما دخلناش بليلي مع ابو نجاح ثنائيين، علاش هكذا دخل لي في بن طالب عطل كان يعرف يلعب سيد علي، سيد علي، الدفاع تاعنا ما في حتى واحد، البارة فرغة. هما تلقى حن ماركو تلقاهم كاع في البارة، قلت هكذا صدورهم وجايين خشن طارا طارا. احنا جي ماركي تلقى اللي ما تلقى اللي حي ماركي هو وال gardien وحده، بصح même ال gardien اعرف يجبد بزاف les ballons. بالماضي دخل لي في الرابون. اوه هذاك الحاكم تقول خوك خنزير. لو كان نتلاقى فيه غادي نقلعه، يزيد معاهم ثلاث بيناتيات ما عطاهم مناش ال partie اللي فات، وال partie هذا زوج بيناتيات ما عطاهم مناش. اسمح يا ابو نجاح بمال قريب حتموت، هو يقول لك ما كاش ما كاش ما تموتش. سليماني يخبطها بالراس، ضربوه قرضوا direct، اضرب ما تماركيش اقتل، واحنا يا نمسكوهم هكذا يموتوا. انا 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 يروح يعطي لهم صفرة direct بيناتي، كان كاك يزيد يقول لهم بيت، بصح مالك لي خلى بليلي بيت مساد بيت مساد. علاش هي تايا هكذا؟ دوكا انا صحابي في القسم تلقاهم قاعد داخلين وجههم مكرفص، قاعد نتبعوا البالو بالاساتذه كاع، والله غير رياضي غير تاع l'anglais ما تبعوش. قالت لنا ما تهضروش على الماتش، انا لما نتفرجوا على بالي بلي نخسروا كاع. وجهها وجه الشر.